های های بگیم بخوام جانی باشی کاکا شین فرکبان ولی منک یا بنایی حبک سوا بی انتی تنامین اللی وانا اسهر لیلی الشهر انا مكتبه الديانه هم هوايه يطلبوا المدرا حس الجان جيرات الشهر انا مكتبه الديانه هم هوايه يطلبوا المدرا حس الجان المدرا المدرا يا الاسمر يا ابو شامل تعرف يا زين اسمع هذا ايش تقول لي انا ايه ويا علي يا منين علي هاي تبع الشامعة عم علي ولك علي قلت علي كيفك أبوي علي انت بدك تضرب صاحبي عاد قلت علي حبيب وداعت عيونك غار من اللي يحبونك حبيب وداعت عيونك قليلين اللي يشبونك علي كل لي ما نام درب يا والله الدنيا حلوة ومن الناس تبطلت على صوت الراديو بالغاز يظل يضرب بالحديدة على الدبات وصياح الجهال حيل الواحد ترتاح أعصابه وهسه كنا زينين هم رجعت تتفلسف ولك الجهال وبالغاز وما أدري شنو شبيهم أنا لو ما جايبت لك زرار كان شلون صارت حياتك ولك ها؟ أنا ما قلت ما يلعبون قلت من ماكو صياحهم وهوستهم مثل ما أنت هسه تحكين وتصيحين كان الواحد يحس بالهدوء اعصابه ارتاحت بس منين تجي الراحه اذا اكو ناس مثلك يعني هسه انا من احكي يصير مو خوش ادميه ولا اعرف احكي لا اساس انت اللي تعرف تحكي وتدور على الهدوء اهو رجعنا لسوالفك هاي الحكايه اللي حكيتها رديتها واني غلطان بعد شي تريدين شو اريد يعني مو لحالك مطلعني من البيت وصار لك ساعه تبيع رومانسيات وانت حلوه وما ادري شنو وما عندي غيرك حتى طلعتك هاي كلاوات طلعت عندك شغلة يلا دحكي تقول شنو الموضوع يعني انت لسانك ما عنده راحة ما يهدى ما تسكتين هسه لو بيت جوزة هم أطفيها خل نحكي خل نفتهم أساس انت بمولدة تطفيها شوف لا تظلت تفرفر بهذا حجك يمنى ويسرى لا تظلت تلف الدور اكو مصيبة تريد تسويها احكي وفضنا عمي لا مصيبة ولا أبد شنو رأيك نروح لبيت أبو سليمان سلم عليهم ونشرب يومهم شاي هاي نوت تدور شاي يلا خوش فكرة همينة فرصة أشوف أم سليمان يا هلا بيكم يا هلا بيكم زارتنا البركة هلا هلا خيتي أم سليمان هلا عيني شلونك يمه لونك أبو زرار شخبارك عيني هلا بخيتي هلا بيك بخير الحمد لله ما دامكم بخير أبو سليمان وين شو ماكو موجود موجود جوه ابو سليمان ابو سليمان عيني هذا ابو زرار تعال هنا هلا ابو زرار يا هلا بالطيب منورينا وحلت علينا البركه
انت وام زرار ورود مال الله. تسلم الله يخليك ابو سليمان. والله كنا نتمشى انا ومبخوته وقلنا خلينا نمر البيت ابو سليمان نسلم عليهم ونشرب شاي. ولك هم كذبت؟ مو انا اللي قلت لك خلينا نروح البيت ابو سليمان؟ صار يومين ما شايفين ابو سليمان انا. خيه مو مهم منو قال، هسه المهم جيتوا يمنا وقاعدين سوا وزارتنا البركه، انتوا عزاز علينا واحنا اهل. اي والله عاد انتوا مو قدامكم اكثر من اهل ونعمه جار. شلون اخباركم؟ والله ماكو جديد، ملتهين قاعد الكهرباء وحكت الوطنيه وقال المولد ومصموطين بالحر ما تخلص يا اخوي. صدق ما تقضي هاي السالفه، هي هاي حياتنا صارت روتين، بس شغل وقوه جايبين الراس على الراس. ورده مال الله. والله دخنا ودوخنا زماننا، شغل وتعب وماكو شيء يجي بالهين. لا فوقها شغلك نافع وسوالف اللي ما تنتهي، كل يوم طالع لي بشغله جديده ومشكله جديده وانا اللي اوقع بالطلايب. على كيف اشترى ابو زرار خوش زي ما يحبك، بس يرادلكم تتفاهمون حتى لا تبقون هيك مناقر، انتو اكبر من هالسوالف. ابو سليمان ما تقول لي يا حب، الله يخليك، بس خلصت من طلايبه ها انا كل مشكله بعد ما عندي ارتاح. والله والله مبخوته عندها قلب طيب، بس انا شو اسوي غير ادور لي على فكره او شغله تحسن وضعنا المعيشي وتخلينا نوفر كم فلس. اي والله الواحد يسعى والرزق من الله. ليش ابو زرار عندك فكره جديده؟ اي والله ام سليمان صح لسانك، عندي فكره حلوه ومرتبه وما دام احنا قاعدين راح احكيها لكم. اي ابو زرار احكيها خليني نسمعك. اي سولف سولف لهم، يقول لك الدواء باخس الشجر. من يلا هالامثال يا معاده، خليني احكي مو قاعدين يا من العالم. مبخوته دخل لي ابو زرار يحكي احكايته ونسمعه وبعدين ناقشي. انا غير اعرف سوالفه كلها، عادي انت وخابس تو اعرف من يا عجينه اعرفه هو. عيني ام هليه وقصدي ام زرار، هسه افتهمنا انت مرته وتعرفيه اكثر من عندنا، بس خليه يحكي. اخذت الرجال حاصل فاصل. هليو اسفه عيني اسفه، سبيت العنب الاسود. هسه شوفون تطلع شغلتي تعبانه مثله، يلا احكي عيني طلعها للدره. اكو محال يريدوني اجروه بشارعنا، خوش محال وخوش موقع. اي كملها خنفشار يقول فد مره لا تقول لا والله ليش هالسوالف هاي، والله ما عندنا جديد. رجعنا لهاي كلاواتك محل وتبيع ما ادري شنو ها، حتى بس تشوف نسوارد وشبع منهن، انت فد واحد ملطلط هاي كل سوالفك. لا اله الا الله، هذا النشيد كله بس قال اريد اجر محل؟ لو قال اريد اجر بيت كان ايش سويت يا ام زرار؟ هاي نبذه بسيطه عن تصرفات واساليب مبخوته هانم وقدام عينكم. اي نرجع لموضوعنا، هذا المحل مكانه زين واجاره مناسب ويصير بيه مشروع يجيب ذهب. كنافه رحمل اهلك انت الثاني، ترى فتيت واعصابنا، تقول شنو براسك لا تظل تقطر بيها تقطر. نحكي ولك احكي بالافكار، خلينا نجمع مشاريعك. انا ادري بيك انت مكانك مو هنا، مكانك جايكم بالحكي، لا تاخذوني حاصل فاصل. هذا المحل نسوي كافتريا ونبيع بيه فلافل، والفلافل مين راد لها علم؟ نشتري العجينه من السوق ونقليها ونبيع ودق فلوس، مشروع ما بي خسارة والناس تحب الفلافل واللفات مو غالية. بس أنا أقول لك يرادلنا دعاية. شون يمي؟ دعاية؟ إمو عدتس أساس ما أدري شدي تبيع ها؟ اشتغلت كلاواتك قام يطلعن. هي عيني يمي؟ وش راح يسمون هذا الكشك؟ والله أنا عندي اقتراح يسموه مطعم مبخوته، لين أني كل أهل المنطقة يعرفوني طباخة زينة ويقولولي نفسك بالأكل طيب. أبو سليمان الشغلة يمكن اللاصد، لأن هذا الاسم ما يجيب بس الفقر. فقر؟ اللي فقرك يا مسخم يا ملطلط. اي والله أنا فقر؟ لك لو ما أنا كان راس خير براسك فقر أنا. أم زرار أنت الخير والبركة، بس هذا مطعم ويراد لاسم يجيب رجل، يعني يصير عندنا زباين، الشباب تجي يمنا تاكل أهل المنطقة. خوي أبو سليمان ما تقول ليش إجاك ها؟ عداك كنافة؟ هسه اسمي صار محلو وكخة، أشو أنا أصلاً اسمي يخبل وهو يجيب لكم البخت وراح تطقون من وراء خاف ما تدرون. هسا لا تدوخونا، شنو رأيك أبو سليمان بهذا المشروع؟ عاشت إيدك، مرات كنافة تهم تفتهم، هالمرة مشروعك مضبوط. وبالنسبة لدعاية المحل أنا عندي اقتراح. مو قلت لك أبو سليمان هذا من يبدي يقترح تبدي كلاواته وسخافاته، وراح أنا أقول لك الكشك بعدين يخسر. إيه خليها عليكم لعد، أنا عندي صديق أجنبي عنده فرقة موسيقية وراح اخليه يسوي اغنيه على الفلافل ويسوي لنا احسن دعايه. في
väl vagnen går jag varje dag och väntar på min dagliga ranson. Till falafelvagnen går jag varje dag för att jag ska kunna bli en bra person. Och falafelmannen vet vad jag vill ha, blanda så att smakerna blir rätt. Tänk vad bra, för när man äger 20 spänn då blir dagen ljusare och jag blir mätt. Falafel kan en falafel, för falafel får en fel att funka fint. Falafel kan en falafel, för falafel får en fel att funka fint. Falafel kan en falafel, för falafel får en fel att funka fint. Falafel kan en falafel, för falafel får en fel att funka fint. Rätt för mig, ett rätt, och jag tror säkert det finns fler. Ja, det öppnar sinnet och får mig att förstå att vår tillvaro kan rymma mycket mer. För i falafelstaden vill jag alltid bo, där finns det plats för själen att få ro. Och jag känner ärligt att jag har sån tur som får uppleva som levande kultur. Falafel kan en falafel, för falafel får en fel att funka fint. Falafel kan en falafel, för falafel får en fel att funka fint. اي هاي افكارك يا ابو زرار، افكارك يا ابو الافكار، افكارك خلت الناس تحتار. افكارك يا كلاوتشينو، افكاري وفلوسي، لا بيقول افكاري حليب. اي والله حليب. اجت مبخوته، هاي مو مبخوته، هاي منحوته. منحوته بس مال اذيه ولسان يتعوذ منه الشيطان. هذا حظ الجابني على ضيمها. ولك جاي تدردم ها؟ ترى الكشك انا اللي شريك بي، ويا بيت ابو سليمان مو انت، والفلوس فلوسي والفكره فكرتي. اهو هاي اخرتك يا كنافه، هذا حظك وهاي قسمتك وهاي مصيبتك وفنك تخلص منها. شوني باشي كاكا شينا فركبان ولي منك يا بنايا حبك السوافية انت تنامين الليل وانا اسهر ليلي يوم ونايا الليلة تحسى مع البوسة الشفة السكر خيرات الشهر يا you
ويا علي يا منين علي هاي تباع الشامعة علي كل علي عم علي ولك علي اقول لك علي كيفك ابوي علي انت منك تحضر بصاحبي عاد اقول لك علي حبيبي